نصيحه مهمه غادي نعطيها لك هو ان ما تحاولش تكون ان سويفر تي اون تران جوست دو سويفر لي جون وخصك دير وما خصكش دير صافي عينا بداكشي عشنا به ملي كنا صغار وحنا مشينا في حطيق ما تقولش ما تتكلمش ما تنفسش في السفر جوج هادشي كله مزيان كبرنا به وتربينا به ومصاب الاجيال اللي تربى به ولكن لا دابا يفو فولي دو تي بروبر زيل دابا يفو اتر ان ريفور تبع لي ريف ديالك ويكونوا دي ريف كي سون رياليزابل كي سون كونكريتيزابل ما تكونش كومون دي مترو بولو دودو ما توليش فحال ان روبو بالعكس ما توليش اون بيرسون اللي ليميتي خصو يقلب على خدمه ويدوز اونتروتيان وعندي ديبلوم خصني الخدمه الا ما لقيتش الخدمه ما كاينش فرص العمل كاين فرص انك انت تكري العمل لراسك انت اليوم دير اونتربرونور تبع لي بون فوا تبع النصائح اللي كيتعطوك من عندي ومن عند الاخر وحاول تفرجي واحد ليدي اللي تنطلق بها وتكون بها المقاوله وقلت ليدي ما خصهاش تجي كايدي الا لا كانت تتحل واحد المشكل لقى واحد لو بروبليم اللي موجود في واحد السيكتور ومن ديك البروبليم خمم الحل ديالو والحل ديالو هو ليدي ديال المقاوله ديالك. Alors, pars de ta propre liberté, d'accord? Pars de ta propre liberté, tu peux faire ce que tu veux, quand tu veux, quand tu as envie et sans rien devoir à personne. Et tu dois prendre des actions, tu dois te remettre en question. Observe les gens qui ont réussi. Ne leur demande rien. Et observe. Mais l'observation, la race, tu vas détecter les points forts d'eux. Tu dois détecter leur parcours. Qui fait pas ou n'zlo. Quand une personne qui me كتهزوش ريحة rapidement. Quand une personne اللي تيمكن له يطيح وكيتهز وكامل القدرة ديالو وقول بأني نقدر ننشأ المقاولة. نقدر ديك المقاولة ما غنكونش مقاول اللي غنشأ بحال بزاف الناس نشأو لا اللي غنستمر باذن الله في المقاوله. خصك تعرف بان لا ريوسيت ال ديبون دو طون مود دو بونسي لا فاصون باش كتفكر انت هو اللي كتشحن به المعنويات ديالك هي اللي كتدير بها الافكار ديالك هي اللي غتجعلك غتنشا المقاوله ديالك و tu vas réussir وتكون une personne gagnante. Alors ne laisse jamais une mauvaise expérience te casser ou la volonté d'elle ou l'avenir d'elle. Jamais. Une mauvaise expérience, c'est un pas vers la réussite. Dans la vie, il n'y a pas de place pour les faibles. Tu n'es pas faible. Tu veux devenir faible, tu n'es pas autorisé à le faire. Tu as la force interne d'elle. Il faut juste déployer la force d'elle. Il faut ressortir. Il faut reconnaître d'elle. تعرف على نفسك. وراه من والو تيبدا الانسان وكيمكن له يتمشى وشحال من حاجه. شوف هنا لوبورتونيتي الانترنت شحال من الناس داو مشاريع كثيره وقدروا ينجحوا هي في الانترنت ودخلوا بزاف ديال الفلوس. اذا خصك tu dois continuer à avancer. Tombe et tu te relèves. Tombe et tu te relèves. Tombe encore une fois tu te relèves وان شاء الله غتكون انسان نقدروا نتكلوا عليك نقدروا نقولوا هذا هو الانسان اللي غيكون عندنا سكون ابل ليكزومبلاريتي. صافي ما بقيناش باغيين نشوفوا الشباب اليوم اللي كيدمروا وجالسين في القهوه ومدمر و il peut rien faire تيقول لك انا عندي باك بلس 6 ما لقيتش خدمه. طوبي ما لقيتش خدمه سي با غراف غادي ندير نشوف بعينيا تكون عندي واحد لا فيزيون ندور حواليا ونشوف شنو هو المشكل شنو كاين شنو محتاج السوق شنو الحاجه اللي يمكن لها تمشى ومنها ننطلق بون ايدي وديك ليدي نحاول نكونكريتيزيها اون اونتربريز. شحال من واحد تيمشي القهوه تيخسر 13 درهم في القهوه باش يشرب ان كافي وهو راه واخد الانترنت ديال القهوه والنهار كله هو داير البيزنس غراتويتمون اونلاين وهو مول القهوه اعلم بالسي كليان ديالنا هو راه تياخذ من عنده الانترنت لان ان با دو كوا بيي ديك لو فورفي ديالو ديال ماشي عيب. علاش؟ لان عندك لا فولونتي غدا وبعد غدا غيدير يمكن له يدير ان ريزو خاص بيه. اذا هكا باش كنكونوا الشخصيات وهكا باش نقدروا نقولوا انا مقاول. انا مقاول ما بغيتكش تكون مع الميكرو بغيتك تكون مع الماكرو تمشي
تخمم في لا فيزيون فلون تيرم، هو انك دائما خصك ما تبقاش تخمم انك دير كلشي بوحدك. خصك تدو ابروندر ا ديليغي، هذا يدير لي هادي وهذا يدير لي هادي وهذا اختصاصي في هادي باش كنكون عندي الريزولتا بوزيتيف. وبعد لا نخرج الفلوس راه غادي ندخل الفلوس، وما تكونش من ديك الانسان اللي مقيت بزاف في المقاوله. حين الا كنتي ترو هذا بزاف راه غيجوك لي كليان اونكور بلو هذا كو توا، وغادي يولي لا مارج بينيفيسيير ديالك الي ليميتي. ولو تكون تجمع الفلوس فينالمون غتولي هي تجمعهم وتخبعهم. وانا بور موا لي بيرسون كي نانفيستيس با كي زون دو لارجون نانفيستيس با اي سي دي جون بوفر. ما عشتي ما خليتي اللي يعيش، ما تمتعتي بعيشتك. اذا نبغيك تعيش مرتاح افيك لوفيرتور ديسبري. ديك فلوسك تبرع بهم وتعيش بهم وتمتع بهم، وبيان سور تو فا لي زيكسبلوتي و لي انفيستير اونكور اون فوا في المارشي، والفلوس كيجيبوا الفلوس. اما باش تخليهم ناعس ومتكي عليهم وانا جو سي ملياردير، بالعكس tu es un gentil pauvre. واليوم ما بغيتكش تكون ان جونتي بوفر، تكون عندك لا ريشيس دو كور، لا ريشيس ديسبري، لا ريشيس انتيليكتويل، لا ريشيس في لا فورس ديالك، في لا فولونتي ديالك، في لا بونسي ديالك، في لاتيتود ديالك. beaucoup de choses. Et là on تكون entouré des gens qui te ressemblent. ما عمرك ما تمشي مع لي جون كي سون نيجاتيف، اللي ملي تقول له انا هي اونتر فلان دار فايت يدير فايت سي با غراف. انا جو في با فير ديك ليدي، ولا ميم سي جو بو فير ليدي يمكن هو ما كانش عنده لا بون جيستيون، ما كانش عنده لا بون استراتيجي، ما كانش عنده لا بون فيزيون، ما كانش عنده لا بون سوليوشن. il n'a pas trouvé beaucoup de choses, il n'a pas eu il n'a pas fait la bonne structure. Elle a bâti son entreprise sur du sable وحنا بغيناها sur de la roche. D'accord, soit toi-même ديك لا روش كي سوليد اللي ما يهزو التاريخ، وسوا سيور الا كانت عندك هاد الاراده وهاد لا فولونتي راك غادي تمشي بعيد. tu n'auras besoin par la suite de personne. وهاد الباساج اللي شتيه هنا اليوم معايا في الانترنت تبقى جوست واحد لو باساج تكون ذكرى زوينه وتقول تري بيان راه ال ما بوستي دينيرجي. سي ميم با واحد لينيرجي اللي عندي انا باش نبوستيك بها، راه عندك يخصو يفو ليفي. راك فوزيت كابابل دو فير beaucoup de choses. والحاجه اللي مهمه اللي افتقدناها اليوم هو لا ليكتور. بنادم ما بقاش يقرا الكتب، وراه الكتب راه تطهر النفوس، كتطهر القلوب، كتاخذ دي زيدي، كتاخذ الافكار، كلمات جديده، كتشبع نفسك بالثقافه وكتولي انسان مقاول مثقف. لان ملي كتكون عندك المقاوله وتكون عندك حد باغ اكزومبل دبلوم وزيد عليه الثقافه وزيد عليه الذكاء ودير المقاوله، راك غادي تكون ليليغونس اون ميم. ومني تكون تبغي تكون عندك مقاوله وانت عندك واحد النقص في شي حاجه، لو ميور قبل ما نخمم نشري كوستيم باش نبان على الناس، نثقف راسي باش انا نبان على راسي بانني قاد نكون كابابل. جلست في شي مجلس نكون قاد بالمجلس، عطيت رايي نكون قاد رايي، ودائما نكون بوزيتيف ونكون وطني في حد ذاتي. انني كنبغي ديك الانفستيسمون يكون في الوطن ديالي، وبانني نطلع به القدام ونكون ان بون اكزومبل. راه حنا كنفرحوا بزاف ملي كنلقاو اسماء كيتهادفوا عليها عالميا وكيتعطاو بها المثل في العالم، سواء في هادشي ديال الانفستيسمون ولا في الرياضه ولا ولا وراه شي حاجه مهمه كثيره. انا اللي كنقول لكم بان اليوم ما تحاولوش تحطوا نفسكم، راه كاينه توجور الوجهه والوجهه الاخرى. كان tu peux être fonctionnaire, ناقص راسك fonctionnaire, pourquoi pas voler de tes propres ailes au lieu d'être entre parenthèses esclave pendant 8 heures pour percevoir un salaire. لان هنا باش يمكن نديرو فيديو على هذه القضيه، لان quand tu perçois un salaire tu payes les taxes. tu payes les taxes كتاخذ معاك الدوله وكتولي انك tu payes les taxes plus، لان كاين taxe sur le revenu. le plus tu as le salaire gonflé le plus tu payes. اذا كيبقى عندك مع لي شارج وهذا تبقى عندك شي. الوغ لا كنتي اونتربرونور راه في الاول tu ne payes pas les taxes، اما عندك ما تخلص في لي تاكس، بالعكس عندك لي شارج، وفي ديك لي شارج راه عندك دي روبريك كيدير الدخل وكيدير. يعني il faut être intelligent. راه لانفستيسمون شي حاجه كبيره. ولا انفستيسي سي تو انفستي في نفسك ودير دي فورماسيون وتحل عينيك وتعرف. انا اليوم تنعطيك نصيحه كبيره، تنقول لك الا ما كنتي شي
عارف الدومين ديال الفينانس تعلم، دير لي فورماسيون في الفينانس باش ملي تجلس مع الكونطاب تعرف واش كيعمر لك واش يقول لك تيتكلم. الا ما كنتيش كتعرف لو جارغون بونكير تعلم له باش ملي تجلس مع ان بونكي تعرف شنو هو شنو هي لا فاسيليتي كيس، شنو هو الكريدي وشنو هو اي حاجه لي تيرم اللي غيقول لك خصك تعلم وخصك تسول وخصك تبحث شنو هو المارشي شنو هو باش كتولي. واهم حاجه خاصك ملي كتبغي تكون مقاول خاصك تكون ان بون فوندور، تكون بيع شري، تعرف تعلم لي تكنيك دو فونت، لان personne ne saura vendre comme toi. على الاقل tu vas vendre toi-même l'image de marque de ton entreprise que personne ne saura le faire، لان انت هو tu portes le slogan de l'entreprise، انت هو اللي كتلاقى وغتجذب استثمارات اخرى. اذا اهم انك تكون انت عارف بجميع زوايا، تكون عندك لا بوليفالونس دو لا فورماسيون. اذا كنتمنى بان هذا الفيديو يكون راقكم ويكون فيه معلومات انها شداتكم وانها حفزكم، وراني كنوعدكم الى بقى العمر طويل بفيديوهات اخرين حتى هما اشاك فوا اون تيماتيك سولون لي دوموند ديال لي فولوور ديالي. وكنتمنىكم بان تشجعوني باش بالابونمون تشجعوني باللايك وبالكومونتير، و جو سوي اوفرت à tout commentaire. Je vous aime, Madame Laraqi. Du courage les amis.